cigarettes are equipped with sensitive smoke detectors. As a reminder, smoking including e-cigarettes and vape. 130. Ти схочеш? As a reminder, smoking including e-cigarettes and vape. السيد يوسف.
عكس أحزمة المقاعد الدورية مع إبقاء الهواء. وباب في الخلف. طاقم الطائرة بعد قليل بتقديم خدمة الضيافة بدءا بالوجبات التي تم طلبها مسبقا للطائرة للتعرف على قائمة الأطعمة وجبات الشاي المتوفرة وأسعارها سكاي كافيه والموجودة في جيب المقعد الذي أمامكم. كما يمكنكم التفاعل من الوجبات عبر بطاقاتكم لتتبع خدمة سكاي تايم التربية المجانية المتوفرة على متن هذه الطائرة عبر الدخول لشبكة سكاي تايم عن جهازكم المحمول مع تفعيل وضعية الطيران. وترحيب خاص بأعضاء برنامج ولاء اير ريوردز يمكنكم الانضمام عبر تطبيق لاستمتاع مزايا خاصة ومكافآت كثيرة على جميع رحلاتكم معكم ونتمنى لكم رحلة ممتعة. Ladies and gentlemen, welcome Command Cabin Supervisor. Along with me today is Umayma, Jamaluddin, Arshana, and we are here to ensure your journey is comfortable and pleasant. Now that we are in the air, I would like to share a few important details about today's flight. For your safety, we recommend you to keep your seatbelt fastened while seated just in case of any I warm welcome to our Air Rewards Loyalty Program members. If you're not already a member, join now and enjoy great benefits and savings. Thank you, enjoy your flight. سيداتي وسادتي، نود تذكيركم بأن بطاريات الليثيوم وأجهزة تخزين الطاقة يجب أن تبقى مرئية ومتاحة في جميع الأوقات وفقا لتعليمات السلامة، وفي حال حدوث ارتفاع في درجات الحرارة أو صدور رائحة غير يقينية أو دخان يجب لغاء مستمعينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اسمي ملاك وأنا مشرفة الطاقم، ويرافقني اليوم كل من أميمة، جمال الدين، أرشانا، ويسعدنا خدمتكم طوال مدة الرحلة. الآن وبعد